السلام عليكم. قبل اي حاجه ما تنسى تصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. ولو انت اول مره بتشوف المنهو ديت انصحك تروح تشوف الاجزاء القديمه علشان تفهم الاحداث. رابط الاجزاء القديمه هتلاقوها في الوصف او في علامه الاي اللي هتظهر لك فوق على الشمال. وبس اسيبكم مع فلاش باك قصير مشاهده ممتعه. فبيقول له المعلم: جدع يا ولا، انا فخور بيك، انا كنت متاكد اني اخترت الشخص الصح. بيستغرب تشن كده وبيقول له: يعني انت كل اللي قلته ده كان اختبار ليا؟ بيعرفه المعلم ان اكيد ده كان اختبار، لانه بصفته المعلم بتاعه لازم يعرف اخلاقه، وكمان كان بيختبر اذا كان يستحق يكون المعلم بتاعه اكتر. في حين ما بيكون المعلم تشن بيقول في نفسه انه عارف ان هو ما قالش لتشن عن ميمي لانه عايز تشن يجرب الصعوبات ويحلها لوحده، لان المعلم مش دايما هيكون مع تشن، فحاليا هو هيراقبه ولو احتاج مساعده هيكون جنبه. المهم بنرجع تاني للحوار اللي ما بين لولو وتشن. تعرفوا لولو ان هي عايزه تقرب منه ويكونوا صحاب. بيقول تشن ان هو كده تقريبا فهم الحوار اللي بيحصل. هي عايزه تقدم لي هديه عشان تقرب مني، وفي المستقبل تطلب مني حاجات علشان تسيطر بقى وانا اكون الجاسوس بتاعهم. اللي في القصه حصلت في قصص كتير ان هي عملت كارثه وبتهرب منها، وبعد كده بيكون رجع تشن للبيت بتاعه وبيظهر المعلم تشينج اللي بيكون اخد باله من حاجه غريبه. المعلم تشين بيقول تقريبا كده كان في حد في البيت قريب ما بيسمعش تشين كلامه وبيروح يشرب، فهو بيشرب كده بيحذره المعلم انه يشرب من اي حاجه، بس كان فات الاوان وتشين شرب من الميه اللي كانت محطوطه على الترابيزه. دي كانت الخطه بتاعت لولو، ان هي تحط سم لتشين علشان يخلصوا عليه، والسم ده كان موجود في بيض لعناكب الظلام الشيطانيه اللي بتاكل الانسان من جوه وبتخلص عليه. وبعد كده بيبدأ المعلم تشينج يجمع في طاقته ويحولها لتشين علشان يحاول يعالجه. المعلم تشينج بياخد باله ان تشين ظهر عليه علامة العنكبوت القاتلة، وبيعرفنا المعلم تشينج ان العلامة دي لما بتظهر ده معناه ان العنكبوت ده هيفضل يتغذى على طاقة الانسان اللي جواه لحد ما يموته، وبعد ما يموته هياكل لحمه كمان. وبيقال ان الطريقة الوحيدة علشان العنكبوت ده يخرج من جسم الانسان هو انك تجيب له عنكبوتة انثى، والعكس صحيح، لو كان اللي جوه تشين ده عنكبوتة انثى يبقى هم محتاجين عنكبوت ذكر علشان يخرج. فجأة بيبدأ مكان علامة العنكبوت الشيطاني ينتفخ ويتورم. فبيقول المعلم تشانج إن ممكن يضرب العنكبوت ده، لكن لو كانت تشين حظه وحش والعنكبوت ما ماتش فممكن العنكبوت يتعصب ويعض قلب تشين. بس فجأة تشين بيستيقظ وبيبدأ يكح لحد ما العنكبوت الشيطاني بيخرج، وده اللي كان المعلم تشانج مستغرب منه، لأنه لما بيبص على العنكبوت كده بيلاقيه على وشك الموت، وفجأة بينهار العنكبوت وبيغمى عليه. ما بيفهمش المعلم تشانج ده حصل ازاي، لأنه على مدار حياته كلها ما شافش العنكبوت الشيطاني بيخرج من حد من غير ما يموته. فبيستنتج حاجة واحدة بس، وهي ان ممكن السم اللي جوه تشين اثر على العنكبوت وخلاه يخرج. وبعد نص ساعه من كل ده بيصحى تشين وبيسال المعلم تشانج هو ايه اللي حصل. فبيظهر له المعلم تشانج وبيقول لتشين انهم دلوقتي بقوا زي بعض، وبيعرف تشين انه مات. وعلى عكس المتوقع تشين مش بيخاف زي ما كان المعلم عايز، بل هو بيعتقد ان المعلم اتجنن. فعلشان المعلم فقد الامل في انه يخوف تشين بيطلع له العنكبوت وبيعرفه ان العنكبوت ده هو اللي كان هيموته. فلما بيبص تشين للعنكبوت الشيطاني، العنكبوت الشيطاني بيخاف وبيبدا يتبخر، وفي النهايه العنكبوت ده بيتحول لكوره بلوريه صغيره. وهنا المعلم تشانج بيقول ان في اسطوره عن العناكب الشيطانيه. الاسطوره دي بتقول ان لما العناكب الشيطانيه بتخاف بيتحولوا لكوره بلوريه صغيره، وبما ان العنكبوت ده معاه من فتره ولسه متحول لكوره دلوقتي فده معناه ان ممكن يكون خايف من تشين. بيواجه كلامه بعد كده وبيعرف تشين ان ده معناه ان لولو مستهدفاه، وبيساله هيعمل ايه بعد كده لانها خلاص حطته في دماغها. بيقول له تشين ان هو عارف على الرغم من انه هرب منها بس هي حطته في دماغها، وبالشكل ده هي هتسبب له مشاكل كتير جدا. بس بيقول للمعلم تشين ان هو خلاص عنده فكره، وبيقوم تشين راجع تاني للولو اللي بتقول له انها مبسوطه علشان فكر في العرض بتاعها كويس. بس تشين هنا بينتبه من حاجه معينه، لما بيشوف البنت ديت اللي بتكون متوتره بيفتكر البنت اللي كانت بتجري وخبطت فيه، فبيتاكد فعلا ان البنت ديت هي اللي حطت له السم في بيته، وده خلاه يقرر انه ينفذ الخطه بتاعته. بس لولو بتقطع افكار تشين وبتعرفه ان هي بس عايزاه يبقى علاقته حلوه بيها زي الصحاب كده. بيقول لها تشين من غير لف ودوران تقول له هي عايزه ايه منه. بتقوم قايله لتشين ان هي بس محتاجه مساعدته في حاجه مهمه جدا. بتمد له ايدها وهي بتقول له ان هي عارفه ان هو مش هيرفض الطلب ده ليها. فبيضحك تشين وبيقول لها ان هو عارف انها عايزه تستخدمه علشان تتنافس مع يون على منصب زعيمه العشيره. انها بتقطع كلامه وبتقول لتشين ان هو شكله كده فاهمها غلط. فبيقول لها تشين توضح له ايه الحاجه اللي هو فاهمها غلط. تعرفوا ان من سنين مش بعيده كانت عشيره يون فيها بنات وشباب، مش بنات بس، ومن ضمن الشباب دول كان في شخص واحد بتحبه يون، كانت بتقدره جدا لدرجه انها خلته المساعد بتاعها. وكان ساعتها يون بتبتسم دايما وكان عندها امل في الرجاله. بس كل حاجه اتغيرت في يوم وليله لما دخلت المخزن وما لقتش الكنوز والسيوف والمهارات والاسلحه الثمينه، فاصدرت قرار ان هي تطرد جميع الشباب اللي في العشيره، واصدرت قرار تاني ان ممنوع دخول الذكور لعشيرتها. ومن بعدها وبدا الاعداء يتربصوا بعشيره يون. اصبحت العشيره ضعيفه ومفلسه لدرجه ان الحراميه بقوا بيفكروا يسرقوها من وقت للتاني، بسبب ان كل ما يون تيجي تخرج بيحاولوا
بيقولوا اللصوص ان هم يدخلوا لانهم عارفين ان مفيش حمايه في العشيره، ان كل البنات اللي موجودين جوه مستواهم مش احسن حاجه. بيقول لها تشين وهو مصدوم يعني انت محتاجه مساعدتي علشان يقنعوا يون ويخلوا الذكور عادي تنضم لعشيرتهم، نرجع العشيره لقوتها زي زمان. بتتقمص لولو كده الشخصيه وبتعمل نفسها ملاك. بتقول لتشين ان مهما كانت المشاكل اللي ما بينها وما بين يون فده ما يمنعش انها تكره لها الخير، وانها دايما كانت بتفكر تساعدها، بس يون هي اللي ما كانتش واثقه فيها. يا عيني يعمل تشين نفسه بيعيط ومتاثر من الكلام بتاعها قوي. بيقول لها ان هو معجب بتفكيرها وقد ايه هي انسانه طيبه وشغوفه وثقه، بس بيقول في نفسه ان هو لولا انه كان اتسمم بسببها كان صدق الحدوته دي كلها، وانه عارف ان هي وليه شمطاء. ترجع لولو تساله لو كان هيساعدها، فبيبدا تشين يهز دماغه زي العبيط، وبيقول في نفسه ان هو بس هيشوف هي عايز ايه منه في النهايه، وهيمثل ان هو بيساعد الوليه الشمطاء ديت، وفي الاخر ممكن يبقى يقول ليون او يتصرف هو بطريقته. وبعد كده بيقول لها تشين ان كل البنات اللي في الطائفه حتى يون لسه مش واثقين فيه، فبتطمنه لولو وبتعرفه ان هي هترسل مجموعه من البنات في الطائفه علشان يساعدوه، بس بتحذره ان هو اول ما يخرج من باب القصر بتاعها خلي باله من الكلام اللي هيقوله وما يعرفش حد ان هو جه هنا اصلا. المهم بعد كده بيخرج تشين من القصر بتاعها، وبنشوف احنا بعد كده بنت مرميه على الارض وفي بنات عمالين بيتنمروا عليها، والبنات دول بيسالوها لو كانت اكلت الاكل كله لوحدها، فبتقول لهم البنت ديت ان هي ما اكلتش حاجه. وهنا بقى لما تشين خرج من القصر بيشوف البنت ديت والبنات بيتنمروا عليها، فبيفتكر من ذكريات صاحب الجسم الاصلي لما كان اغمى عليه هي دي البنت اللي جابته الطائفه وانقذته. ومش بس كده، على الرغم من ان كل بنات الطائفه ما كانوش واثقين في تشين علشان هو ذكر، كانت هي الوحيده اللي بترعاه وبتسهر الليالي جنبه علشان يتعافى. ولما بيبص للبنات دول بيستوعب ان هم بيتنمروا عليها وكده البنت اللي انقذته في مشكله. فجاه بيخرج كائن صغير كده من هدوم البنت اللي انقذت تشين، فالبنت بتقول له ان هو يرجع يستخبى بسرعه قبل ما يحصل له حاجه، بس للاسف البنات اللي كانوا بيتنمروا عليها بياخدوا بالهم من الكائن الصغير ده، وبيبداوا يقولوا له وهم متعصبين ان اكيد هي ادت الاكل والجرعات السحريه اللي بتقوي الطاقه للكائن الصغير ده، احنا هنقول عليه بيضه. لما بيشوف بيضه ان هم بيتنمروا على البنت ديت بيبدا يطلع طاقه علشان يخوفهم، بس الطاقه ديت ما بتاثرش في البنات، فبتتعصب البنت اللي كانت بتتنمر عليها وبتروح تهجم عليهم هما الاثنين. وفجاه بعد ما كان بيضه متعصب بيبدا يبتسم وهو فرحان، ده لان تشين ظهر وصد الضربه، وبيسال البنت اللي انقذته لو كانت كويسه. على طول البنت وبيضه قدروا يتعرفوا على تشين، عرفت ان ده الشخص اللي كانت انقذته قبل كده. في حين لما بيكون تشين بيبص للبنتين دول بياخد باله ان في واحده منهم ماسكه حبوب بتزود الطاقه، وفهم ان الحبوب ديت اكيد بتاعه البنت اللي انقذته، فبتقطع تفكيره البنت اللي انقذته وبتقول له غادر المكان بسرعه قبل ما البنتين دول يتعصبوا ويهجموا عليه. بس تشين بيطمنها وبيقول لها ما تخافش لان كل حاجه هتكون تمام. البنت اللي انقذت تشين ديت هنسميها ليلي لان شكل كده المؤلف نسى يحط لها اسم. المهم بتقطع كلامهم واحده من اللي كانت بتتنمر على ليلي، وبتسال تشين هو ماله اصلا وبيتدخل ليه، ممكن يكون خطيبها مثلا او حبيبها، بس تشين بيقول لها هو مش خطيبها لكنه الشخص اللي انقذ يون، وبما انه هو اللي انقذ يون فممكن يكون بيحب يون وخطيبها مثلا، وده اللي خلى البنت دي تنصدم وبتكذب تشين. تعرفوا ان لا يمكن يون تحب راجل مره تانية من ساعه اللي حصل في اخر مره. فبيقول لها تشين لو انت مش مصدقاني انا ممكن اكلم يون بنفسها، وبما انها زعيمه العشيره فهيكون لها تصرف تاني معاكي. فبيقوم البنتين اللي كانوا بيتنمروا على ليلي يتوتروا وما بتبقاش عارفه تعمل ايه. بتوجه كلامها بعد كده لليلي وبتقول لها ان هي محظوظه جدا. في النهايه بيقرروا الغدر هما الاثنين ويسيبوا ليلي وتشين، بس تشين بينده عليها وبيقول لها انت شكلك نسيتي حاجه مهمه. اما البنت دي بتبص له وبتساله هو عايز ايه منها، بيعرفها ان هي لازم ترد الحبوب اللي سرقتها من ليلي. بتقوم البنت دي متعصبه وبتخرج قوتها، بتقول لتشين انت مجرد زبال وعامل نظافه مالكش لازمه، يعني ما تشوفش نفسك حاجه لان ممكن اخلص عليك دلوقتي حالا. فبيقوم تشين هو كمان مخرج القوه بتاعته اللي بتكون اقوى من البنت ديت ب3 مراحل، وبيعرفها ان عمل النظافه مش شغلانه عيب، على الاقل مش حرامي بياخد حاجات الناس. فبتقول البنت لصاحبتها ان واضح كده ان تشين مش مجرد شخص عادي، وان ممكن لو واجهوه يحصل حاجه من اتنين، يا هيهزمهم او هيروح يقول ليون، في الحالتين هم هيحصل لهم مشاكل كتير. فعلشان كده بتقرر البنت ديت ان هي تلغي قوتها في النهايه، وبتتجه ناحيه ليلي وبترجع لها الحبوب اللي سرقتها منها. يغادروا هما الاثنين وهم حاسين بالفشل بالحقد ناحيه ليلي. بعد كده ليلي بتشكر تشين انه انقذها، بس تشين بيقول لها ما تشكروش لان هو اللي لازم يشكرها، علشان لولاها كان زمانه دلوقتي مرمي في الغابه ومات. وبعد ما بيتعرفوا على بعض هما الاثنين بينط بيضه ناحيه تشين، وعلى الرغم من ان بيضه شكله كيوت الا ان تشين كان خايف منه لانه اول مره يشوف حاجه زي كده، بس بيغير رايه اول ما بيقرب منه بيضه وبيبدا يلعب معاه. فبيسال ليلي هو ايه الكائن الصغير ده. اتعرف تشين ان هي كانت في يوم من الايام بتتامل قدام البحيره، فجاه سمعت صوت حاجه بتظهر من الميه. لما بتروح تشوف ايه الكائن ده بتلاقيه بيضه، واللي من الواضح كده ان هو وحش روحي.
بتعرف تشين ان هي ادت للكاهن ده كل الاكسير والاكل اللي معاها علشان يقدر يتعافى. بتعرفه كمان ان هي اول مره شافت فيها بيضه كان على وشك الموت بسبب الجروح الخطيره بتاعته، فقررت ان هي تساعده بقدر الامكان وتديه كل الاكسير والاكل علشان يتعالج. فبيعجب تشين بيها وبيفضل يبص لها كده، بيقول في نفسه ان البنت دي شكلها طيب. يلا يا بنات انزل، يلا يلا بسرعه. لحد ما بيقطع تفكيره المعلم تشانج وبيقول له انت لسه من شويه كنت متخزوق من ميمي، انت لحقت تنسى نرمي يا سيمب، انت ارجع لوعيك يا متخلف. فبينصدم تشين لما المعلم تشانج بيزعق له وبيخرج عن افكاره السيمباويه. بعد كده بيضه بياخد باله من حاجه، ولما بتبص ليلي علشان تشوف بيضه بيبص على ايه بتفتكر كمان هي حاجه مهمه جدا، فبتطلع تجري وهي بتودع تشين وبتقول له ان هي عندها موضوع مهم جدا لازم تهتم بيه. لما بتوصل للقصر وهي بتفتح الباب بتقول ان اكيد زعيمه العشيره متعصبه منها، وفجاه اول ما الباب بيتفتح بتتجه ضربه ناحيه ليلي، فبتقدر ليلي بتقنيه النبات بتاعها تلغي الضربه دي. بتظهر يوم بعد كده وبتقول لليلي ان هي شكلها بتتدرب كويس علشان تقدر تصد الضربه دي، وبتسالها بعد كده لو كانت استخدمت الاكسير واكلت الاكل اللي بيزود قوه الليتشي، لان يون هي اللي ادتها الحاجه ديت علشان تساعدها تزود قوتها. فبتتوتر ليلي كده وبتبدا تعض صوابعها لانها ما قالتش ليون على حوار بيضه. فبتقول لها يون من قبل ما تقولي حاجه انا عارفه انك انت هتكذبي، ان انت لما بتعض صوابعك كده بتكوني عملتي حاجه. وبتقول ليلي ان هي وصل لها كلام ان زمايلها في الطائفه بياخدوا منها الاكسير والاكل، فبترد عليها ليلي وبتعرفها ان مفيش حد بياخد منها حاجه وهي اللي بتديهم الاكسير بمزاجها. بس يون برضه بتسالها هي بتديهم الحاجه ليه، لان يون مستغربه لانها اقوى منهم كلهم. بنعرف بعد كده ان ليلي قويه وكانت تقدر تهزم البنتين اللي كانوا بيتنمروا عليها لو كانت فعلت قوتها. وهنا ليلي بتعرف يون ان هم كلهم المفروض يكونوا عيله واحده في العشيره دي، فعلشان كده هي مش عايزه تاذي حد. فلما ليلي بتقول ليون ان هم كلهم عيله واحده تفتكر لما كانت عيله صغيره وبتلعب مع عيلتها، لما كان ابوها وامها بيكلموها قالوا لها ان هم كلهم عيله واحده. فهنا ليلي بتاخد بالها ان يون اتاثرت من كلامها، فبتقوم سائله يون لو هي قالت حاجه غلط زعلتها منها، بس يون بتقول لها ان هي ما قالتش حاجه غلط لكنها افتكرت شويه ذكريات زعلتها. بتقوم بصه كده ليلي بتقول له ليلي ان هي محتاجه تطلب منها طلب. وبننتقل بعد كده لصباح اليوم التاني في السكن بتاع تشين، كان بيجيب له شويه شاي على الصبح كده علشان يفطر زي بقيه الخلق، بس اللي كان شاغل تفكيره ان هو ما شافش يون من زمان. وفي اثناء ما هو كان لسه رايح يشرب اول بق من كوبايه الشاي بيلاقي كميه من الطاقه متجهه ناحيته، فقدر ان هو يتفادى الضربه ديت، لكن الضربه دي كانت قويه لدرجه ان هي قسمت الاوضه نصين. فلما بيبص كده من الشباك بيلاقي الشخص اللي هجم عليه بالطريقه ديت بيهرب، فبيبدا تشين ان هو يجري وراه في الغابه. بس تشين بياخد باله من حاجه، الشخص ده شكله بيستدرجه كده لمكان معين. في النهايه بيلاقي تشين نفسه قدام المخرج بتاع الطائفه، ولما بيبص تشين للحاجز اللي بيحمي الطائفه بيلاقيه متكسر، فبيقول في نفسه كده شكل يون عايزاه يخرج من الطائفه. في الوقت ده كان الشخص اللي هجم على تشين عمال بيراقبه من بعيد، وان اللي من الواضح يعني ان هي ليلي مش محتاجه حاجه. بتقول في نفسها هو يا ترى تشين واقف ليه، لانها كانت جايباه هنا علشان يخرج من الطائفه، ده الطلب اللي طلبته منه يون. بتقول في نفسها ان هي كده مضطره تهجم عليه مره تانية، وبالفعل بتاخد السيف بتاعها وتروح تهجم على تشين، بس تشين بيقدر يتفادى الضربه دي. وهو بيقول في نفسه ان رغم ان الضربه دي كانت قويه الا ان الضربه ديت ما كانش موجود فيها نيه القتل، فبيبدا يصرخ كده وبيعمل نفسه ضعيف، بيمثل انه بيعيط وهو بيقول لها انها تقتله، بيعرفها انه حتى لو اتقطع 100 حته مش هيغادر الطائفه ديت ويخون يون بعد ما وثقت فيه. وده اللي خلى ليلي تلغي الضربه بتاعتها على اخر لحظه، اللي كانت كده كده ما كانتش نيتها ان هي تهجم على تشين. وبتقول في نفسها ان هي دلوقتي بقت محتاره تعمل ايه، لان من الواضح كده ان تشين شخص امين ومحل ثقه، فكانت دي فرصه تشين علشان يهجم عليها ويشيل القناع اللي هي لابساه، واللي اول ما بيشيله بتطلع ان هي كانت ليلي. خدت الصدمه انا بجد، تصدق ما كنتش اعرف والله مؤلف متخلف، او تحس ان هي الشخصيات لازم تكون متخلفه. وفي الوقت ده وهما الاتنين واقفين كده بيسمعوا صوت جاي من بعيد اللي بيطلع ان هي لولو، وده خلى تشين يفكر مع نفسه كده لو كانت لولو عملت كل اللي حصل ده علشان تعمل فخ لتشين، وتقوم امر الاتباع بتوعها ان هم يهجموا على تشين وليلي. وفي الوقت ده وهم كلهم واقفين كده بيسمعوا صوت جاي من بعيد اللي بيطلع ان هي يون. بتقوم سالهم هم بيعملوا ايه كلهم هنا، بتقوم لولو قايله لها هو الشخص اللي هناك ده بيعمل ايه هنا، لان المفروض وعلى حسب القوانين الجديده للعشيره ما يدخلهاش راجل بسبب اللي حصل من اخر مره. كأنها بتقوم مفكره كده في حاجه خبيثه جدا زيها زي تفكير بنتها، وبتقوم قايله لهم كلهم ان تشين كان عايز يعمل معاها الجلاش. عيله واطيه يا ولاد الكلب. وده اللي خلى تشين ينصدم، العيله كلها البنت والام عندهم نفس الحاجه اللي بيفكروا فيها لما بيتزنقوا. تقوم لولو ماسكه السيف بتاعها كده وبتعرفهم ان الحاجه الوحيده اللي هتخلي الطائفه بتاعتهم في امان انها تخلي تشين غير قادر على الانجاب، يعني عايزه تعمل له عمليه قطع حماده. بيقول لها تشين وهو مصدوم ان هو هيعمل لها اي حاجه، اهم حاجه تفضل بعيده عن حماده، وعنده استعداد يخرج بره الطائفه ويخرج بره العالم، عنده استعداد يموت لكن كله الا حماده. بيقول في نفسه هي عايزه تتخلص منه ليه دلوقتي، هما مش كانوا اتفقوا في القصر بتاعها ان هي ما تاذوش، وخلاص بيكون فقد الامل واخد وضعيه الاستسلام. بيقول في نفسه ان هو ممكن يقول ليون الاجتماع اللي حصل ما بينه وما بين لولو
لولو، بس هو شايف ان دي فكره وحشه حاليا، فاحسن حاجه يعملها ان هو يكمل تمثيل. بيقوم ردد على لولو وبيقول لها ازاي يكون خطر على البنات اللي في الطائفه بعد اللي عمله. بيقوم مفعل الهاله بتاعته كده وبيعرفهم ان هو الشخص اللي انقذ الطائفه وانقذ زعيمه الطائفه يون لما كانوا اللصوص بيحاولوا يسرقوها. بتقول له لولو مهما اللي عمله فهي مش واثقه فيه، انها لازم تتخلص منه حتى لو كان عامل نفسه شجاع، بس هو بيكمل تمثيل يتقمص شخصيه الواحد المظلوم، وبيقول لها ان هو اكتر واحد مخلص في الطائفه دي. بيعمل زي المشاهد السينمائيه، بيبص للسما وبيدينا ظهره كده وبيعرفهم ان هو ما كانش يتمنى كل ده يحصل، طب ظنوا في ان كل فاكره خاين بعد كل الحاجات اللي عملها للطائفه. ده خلى البنات اللي في الطائفه يبداوا يتكلموا مع نفسهم، ياكدوا على كلام تشين وبيقولوا ان تشين هو اللي انقذ الطائفه لما اللصوص حطوا السم في ميه العشيره وكل البنات اغمى عليهم. ده غير تشين هو كمان اللي كشف البنت الشريره ميمي اللي كانت بتغوي الرجاله وبتتخلص منهم بعد ما بتاخد منهم اللي هي عايزاه. غير ان ميمي ديت هي اللي كانت مسببه لهم اغلب المشاكل بسبب ان هي كانت بتسرق كنوز الطوائف المجاوره وتيجي تستخبى في الطائفه هنا. ده خلى تشين يبتسم مع نفسه وبيقول ان الخطه بتاعته نجحت، وان اكيد دلوقتي لولو مش هتقدر تهجم عليه بسبب ان الكل دلوقتي عمال بيفكر في الانجازات اللي عملها. بس وعكس المتوقع بتقاطع لولو تفكيره وبتروح تهجم عليه بالقوه بتاعتها. ده خلى تشين ينصدم، ايه الوليه دي يا جدع؟ يقول لك ده ما فكرتش حتى في البنات اللي عمالين يتكلموا، ما عندهاش حياء الوليه الشنطاء دي، فعلا طالعه لبنتها او بنتها اللي طالعه لها، من شبه اباه فما ظلم فاكيد من شابهت امها فما ظلمت، او اقفل الفم على بنتها تطلع البنت لامها. عندنا كده مثلا بيقول اقفل القدر على بنتها تطلع البنت لامها. طبعا انت هتجيب حله، هتجيب طاسه، او لا هتحلى علشان تكون كبيره هتبقى واسعه وتحط فيها البنت وبعد كده تطبخ هتطلع لامها. المهم بنشوف يون بعد كده بتصد الضربه قبل ما تيجي في تشين، بتعرفهم يون ان اي حاجه بتحصل في الطائفه ديت بيكون لازم فيه مكافآت وفيه عقوبات. الجريمه اللي عملها علشان يتعاقب هو انه دخل الطائفه بالغلط، ده خلاه ان هو هيشتغل عندنا عامل، بصراحه يعني عمل شغله على اكمل وجه. بتقوم راميه لتشين كده الشاره بتاعته، بتعرفهم بقى ان المكافآت على كل الحاجات اللي عملها تشين انه هيكون تلميذ رسمي في الطائفه، وده بيشمل انه من النهارده ما يكون تحت حمايتها. بس لولو بتقطع كلامها وبتقول لها ان تشين ده اصله غير معروف، يعني ممكن يسرق الطائفه مره تانية زي الشخص اللي كانوا واثقين فيه قبل كده. بتقوم يون معرفاها ان لو ده حصل هي هتتحمل المسؤوليه كلها. ده خلى تشين يبدا يفكر مع نفسه وبيقول ان من الواضح كده ان لولو كانت بتستغل كل الموقف ده، لان يمكن لولو كانت بتخطط لكل ده من البدايه، كانت عايزه مثلا تشين يوصل للمستوى ده من الثقه وتبدا هي تتحكم فيه لحد ما توصل لمنصب زعيمه الطائفه. في النهايه بتغادر لولو وبتعرف يون ان هي اتخذت اسوأ قرار في حياتها. بس ولولو ماشيه كده بتقوم مبتسمه ابتسامه خبيثه ناويه على شر الوليه دي. بعد كده بيوجه تشين كلامه ليون وبيبدا يشكر فيها على انها انقذت حياته وسمحت له ان هو يفضل في الطائفه، بس هي ما بتردش عليه ومش كده وبس بتسيبه يتكلم وبتغادر. فبيبدا يقول مع نفسه غريبه البنت دي، رغم ان هي لسه دلوقتي منقذه حياتي وشكلها واثقه فيا الا انها مدياني وش بارد. بتيجي ليلي وبتعرف تشين انه ما يزعلش منها لانها كانت عايزه تضمن ان هو في امان، وطلبت منها ان هي تتنكر بالشكل ده علشان تيجي تخوفه فيغادر الطائفه من غير ما حد يعرف، وكده هيكون في امان من كل ده. طبعا بتبدا افكاره السيمباويه تشتغل وبيقول ان يون دي طيبه جدا رغم ان هي عامله نفسها بارده معاه الا ان هي خايفه عليه. بتقطع تفكيره يون اللي بتكون بتنادي على ليلي علشان تيجي تكمل التدريب بتاعها. يون بتعرف ليلي ان ده مش وقت الكلام مع تشين، انها لازم تكمل التدريب بتاعها، فبتقوم رايحه ليلي مع يون وبيغادروا المكان كله. بعد ما بيغادروا كلهم بيظهر المعلم تشانج، وتشين الكحيان بيبدا يقول في نفسه كده ان هو مش هيسيب يون يحصل لها اي حاجه او الطائفه دي يحصل لها اي حاجه بسبب لولو. بس هنا المعلم تشانج خد باله من حاجه، بيقول ان بيضه كان بيبص في اتجاههم وعمال بيشاور لهم، فهل ده معناه ان هو شافه ولا هو بيتخيل؟ المهم في الليل بتاع اليوم ده بنشوف غزال صغير كان عمال بيتمشى في الغابه. الغزال ده لقى شويه فواكه مرميه على الارض فكان بيتجه ناحيتهم علشان ياكل، واول ما الغزال ده بدا ياكل في الفواكه دي بيظهر شخص من وراه بيبتسم ابتسامه شريره علشان معاه سكينه وشكله كده هيخلص عليه. وبالفعل في اليوم التاني بنلاقي ان الغزال ده مرمي على الارض وميت، وبنعرف من البنات اللي كانوا متجمعين حوالينه ده بيقولوا لنا ان ده مش غزال عادي، ده غزال روحي، يعني كان ممكن يكون حيوان اليف ليهم ويساعدهم في القتال. وبيقولوا كمان ان ده مش اول وحش روحي يموت في الطائفه بتاعته. في الوقت ده كان تشين واقف بعيد بيتفرج عليهم، بيقول في نفسه ان في اليومين اللي عدوا دول بدا عدد كبير من الوحوش الروحيه يموت ويختفي، وبيسال نفسه لو كانت لولو العجوز الشمطاء هي اللي كانت ورا كل ده، لكنه مش فاهم هي هتستفاد ايه لما تتخلص من الوحوش الروحيه، لان الوحوش الروحيه ديت اصلا تبقى بتاعتها. لكن تشين اخد باله من حاجه، الوحوش الروحيه اللي ماتت كانت دايما بتموت عن طريق ان الدم بتاعها بيختفي كله. وكمان افتكر ان المعلم تشانج قال له ان العنكبوت الشيطاني بيمتص دماء الانسان، فالانسان اللي بيمتلك عنكبوت شيطاني جواه بيبقى عامل زي مصاصين الدماء. يعني ممكن دلوقتي لولو عايز
عايزه توقعه هي في المشاكل دي كلها. وفجاه بياخد باله من المساعده بتاعت لولو، بيبتسم كده ابتسامه خبيثه شويه علشان بيسال المعلم تشانج لو كان لسه معاه بيضه العنكبوت الشيطاني. فبيقوم المعلم تشانج مطلع له الازازه اللي كان حاطط فيها بيضه العنكبوت الشيطاني، وبيسال تشين هو هيعمل بيها ايه، دي خطر جدا. بيبتسم كده للمعلم تشانج وبيعرفه ان هو عنده خطه. بعد كده بيتجه نظره ناحيه المساعده بتاعت لولو وبيقول للمعلم تشانج احنا هنعمل فيهم نفس اللي عملوه فيه. وبعد يومين 3 بنشوف يون عماله بتسترخي في الغرفه بتاعتها وبتتامل، ده في حين ما كان في شخص عمال بيخبط على الباب بتاع غرفتها. بيحاول بنات الطائفه يمنعوها ان هي تدخل، بس لولو بتقوم فاتحه الباب وبتقول لهم ان هي عندها حاجه مهمه هتقولها لزعيمه الطائفه. وبيتجهوا كلهم ناحيه يون اللي بتكون عماله بتجمع في طاقه الليتشي، وبتسالهم يون ايه الحاجه المهمه ديت اللي مخليهم مش عندهم صبر. بتقول لها لولو ان في الايام الاخيره مات من المنطقه بتاعتها وحوش روحيه وبريه كتير، وبعد بحث طويل جدا اكتشفت ان السبب في كل ده هو تشين، لانها عرفت ان تشين بيسكن جواه وحش متعطش للدماء. بس يون بتقطع تفكيرها ده وبتقول لها اذا كان عندها دليل على ان تشين هو اللي عمل كده. وفجاه بتيجي بنت من بعيد وهي عماله بتجري وبتعرفهم ان في كارثه حصلت. بتوصل للمكان ومش قادره تاخد نفسها، بتعرفهم انهم لقوا جثث كتير للتلاميذ مرميه على الجبل. فبتنصدم يون وبتسالهم ازاي كل ده حصل وامتى اصلا كل ده حصل. بتقول لها لولو ان اكيد كل اللي حصل ده بسبب تشين، وبتقول لها تيجي معاه ويروحوا يدوروا على تشين علشان تاكد لها ان تشين هو السبب في كل ده. بالفعل بيروحوا كلهم لتشين اللي بيكون لسه صاحي من النوم مش فاهم اي حاجه في اي حاجه. يون بتروح لتشين وبتقول له ان هي عندها كام سؤال تساله له، بس فجاه بتاخد بالها ان تشين ايديه متغطيه بالدم. فلما بتسال تشين ايه اللي حصل لايديه وخليه ينزف كل الدم ده، بيقول لها تشين ان هو كان بيتدرب على السيف بتاعه وبالغلط قام معور نفسه. بس لولو بتقطع كلامهم وبتقول له انت اكيد بتكذب علينا وانت شيطان الدم. في اثناء ما تشين عامل نفسه مصدوم وخايف، بيقول في نفسه فعلا ان كل الحاجات اللي كان حاسبها حصلت، وان واحد زيه بخبرته القليله قدر يكشف مخططات واحده عندها 50 سنه وبخبرتها الكبيره. لولو برضه كانت عماله بتفكر في نفسها، بتقول ان اكيد العنكبوت اللي جوه تشين بدا يشتغل اول ما تشين شاف دم، لان العنكبوت ده بيخلي الواحد يتحول لمصاص دماء اول ما بيشوف دم قدامه. بس هي مستغربه من حاجه غريبه، المفروض تشين لو كان اتحول لمصاص دماء وشاف الدم على دراعه كان المفروض يعمل حاجه من اتنين، يا يكون هيجان وعايز ياكل دراعه، يا يكون هيجان ومتعطش للدماء وعايز يمتص دم اي حد تاني. في الوقت ده كانت المساعده بتاعتها حاسه بحاجه غريبه، وبتقول في نفسها ان هي اول ما شافت دم تشين ما عادتش قادره تسيطر على تفكيرها وحاسه ان هي بقت جعانه فجاه. بنعرف بعدها لما مساعده لولو شافت الغزال الروحي ميت، بتقول في نفسها ان اكيد كل الحيوانات الروحيه اللي قتلوها ديت هتجذب الانتباه، فبالتالي هتنجح خطه لولو. ولكن فجاه بيجي حد من وراه بينده عليها وبيقطع تفكيرها، وده كانت تشين اللي كان بيبتسم لها وبيقول لها ان هو كان عايزها في موضوع مهم. بياخدها تشين بالليل قدام البحيره وبيفضل يقول لها ان هو بيحبها، فبتعتقد مساعده لولو فعلا ان هي بتحبها، وبتقوم معتقده كمان ان تشين ما صدق ان لولو تتفق معاه علشان هو يحاول يقرب منها. وبتقول في نفسها ان هو شكله طيب بس للاسف هيموت كده كده وايامه في الدنيا بقت معدود. بس تشين بيقطع تفكيرها فجاه كده وبيقوم ماسك ايديها، بيقول لها ان هو كان بيحبها من زمان، حب من اول نظر، وما كانش متوقع ان هي كمان تكون بتحبه. وفي حين ما هي كانت مبسوطه تقريبا، بس كانت من جواها بتقول ان الشخص ده كده كده هيموت، فما فيش داعي ان هي تتعلق بيه. بس تشين بيقطع تفكيرها وبيقول لها ان هم لازم يشربوا عصير في صحه حبه، لان عنده في البلد اللي هو كان جاي منها دايما اللي بيحبوا بعض بيشربوا حاجه مع بعض عشان يكون بينهم عيش وملح او بينهم حلاوه وكده عصير. ده بالظبط اللي كانت تشين عايزه، لان تشين حط في المشروب بتاعها العنكبوت الشيطاني. بنرجع تاني لمساعده لولو اللي بتكون فعلا اتاكدت ان تشين حط لها حاجه في العصير. هنا بيبدا تشين يقول ان هو للاسف وهو بيتدرب اتعور جامد والجرح بتاعه بدا ينزل دم كتير. فاول ما مساعده لولو بتشوف دم تشين تقول ان هي خلاص ما عادتش قادره تتحمل وبتروح تهجم عليه. فبتظهر يون قدام تشين علشان تحميه، وبتقوم سائله لولو لو هو ده الشيطان اللي كان بيمص الدم اللي كانت بتتكلم عنه. وهنا لولو كانت مصدومه وخايفه لانها متاكده ان سم العنكبوت الشيطاني كان محطوط لتشين. المهم بتبدا المساعده بتاعت لولو تهجم على يون علشان تحاول توصل لتشين وتمص دم، وهي بتقول في نفسها ان اكيد اتعمل عليها خطه علشان تحصل لها كده، بس المشكله دلوقتي ان هي مش قادره تسيطر على تصرفاتها. ويون بتقول في نفسها ان هي لو مسكت مساعده لولو واستجوبتها دلوقتي هتعرف مين اللي كان بيسبب كل المشاكل دي، فعلشان كده بتقوم مفعله قوتها التلجيه وبتجمد مساعده لولو بيها. بعد ما المساعده بتاعت لولو اتجمدت بترجع لوعيها وبتسالهم ايه اللي حصل وايه اللي جابها هنا. فما بيفهمش تشين ايه اللي خلاها ترجع لوعيها فجاه بعد ما كانت بتحاول تهجم عليه علشان تمتص دمه. بيقول له المعلم تشانج ان هو مش متاكد بس عنده معلومه كده ممكن تكون صح وممكن تكون هبد، والمعلومه ديت ان مصاصين الدماء بيكون جلدهم دافي جدا لدرجه ان هو ما بيستحملش بروده التلج، فلما جسمهم بيبرد بيدخلوا في مرحله خمول مؤقت. وده اللي كان مضايق لولو جدا لانها كانت بتقول ان المساعده بتاعتها لو رجعت لوعيها وكشفت كل اسرارها هتدخل في مشاكل، علشان كده بتبدا تجمع في قوتها وبتقول في نفسها اتمنى التلميذه بتاعتي ما تزعلش مني. في الوقت ده بتتجه يون ناحيه المساعده بتاعتها وبتسالها مين المسؤول عن كل
المشاكل اللي بتحصل في الطائف. وهنا مساعدة لولو بتعرفها ان هي هتقول لها عن كل حاجة تعرفها، بس للاسف ما بتكملش كلامها لان لولو بتديها سهم بتخلص عليه، وبتموت المساعدة بتاعت لولو وهي مصدومة لان اكتر شخص كانت واثقة فيه هي اللي خلصت عليها. وهنا يون بتقوم متعصبة وبتسأل لولو هي هجمت ليه عليها، فبتقول لها لولو ان هي كانت خايفة تأذيها او تعمل لها اي مشاكل وعلشان كده خلصت عليها. بس يون بتقول لها ان اكيد ده مش السبب الحقيقي لان ديت تلميذتك الخاصة، ومش بس كده دي كمان مساعدتك الاساسية. وبتسأل لولو لو كانت خايفة ان هي تكشف لهم عن اي حاجة كانت بتخبيها، بس لولو بتعرفها ان هي ما كانش عندها اي نية من اللي هي قالته ده، وبتقول لها ان هي غلطانة لانها وثقت في المساعدة بتاعتها. وبتعرف يون ان كل المشاكل اللي حصلت كانت المساعدة بتاعتها هي السبب فيها، وهي دلوقتي عاقبت المساعدة بتاعتها واتخلصت منها. وده خلى تشين مشمئز من العجوز الشنطاء دي، بيقول ان هي مش بس عملت كل المشاكل دي، لا وكمان بترمي اللوم على التلميذة والمساعدة بتاعتها. هل في مستوى حقارة ودناءة اكتر من كده؟ المهم يون بتنده على لولو وبتعرفها ان هي ما عادتش واثقة فيها، فعلشان كده هتشيل منها كل المناصب والصلاحيات اللي بتقدر توصل لها في الطائف. وهنا لولو بتحاول تعترض على كلام يون وبتقول لها ازاي، بس يون بتقوم مطلعه طاقتها علشان توري لولو ان هي اقوى منها في حالة لو كانت بتفكر تهجم عليها. في النهاية بتقوم مقدمة الشارة بتاعتها اللي فيها كل الصلاحيات ليون، وبتقوم غادرة المكان وهي متعصبة. فهنا تشين كان فرحان نوعا ما لانه بعد اخيرا عن العجوز الشنطاء دي، وانه كده كمان هيكون في امان من مخططاتها الغبية. وبعد ما بتغادر لولو المكان بتبدا يون تحس بألم شديد جدا، من قوة الألم بيغمى عليها وكانت هتقع على الارض لولا ان تشين لحقها. وتشين اخد باله ان جسدها على وشك انه يتجمد، فعلشان كده بينده على المعلم تشانج وبيساله هو ايه اللي حصل ليون. فلما بيبص المعلم تشانج كده ليون بيعرف تشين ان جسمها مليان سموم ثلجيه بسبب المهاره اللي استخدمتها من شويه علشان تجمد المساعده بتاعت لولو. بيقول له تشين تماما عرفت ايه المشكله دلوقتي، وبيساله بعد كده ايه هو الحل. طالما هو عارف المشكله يبقى كده عنده حل للموضوع ده. المهم بعد شويه بيقوم واخدها تشين وبيقعدها على الكرسي، ولما بتصحى يون بيعرفها تشين ان هو عنده وصفه من بلده، الوصفه دي ممكن تعالج الامراض اللي عندها. فبتساله يون اذا كانت الوصفه ديت ممكن تعالج السموم الجليديه، لكنها ما بتكملش اسئله في تشين لما بتلاقيه مصر جدا. فعلشان كده بتقول له انت في الاول وفي الاخر عضو من العشيره بتاعتنا، وبتقول له يروح يجيب الطلبات ديت من بره الطائف، وبتطلب منه وهو خارج يجيب الوصفه الطبيه ديت ياخد ليلي معاه. بس هي لما بتبص لتشين كده بتستوعب حاجه مهمه، بتقول له انت عضو في العشيره بتاعتنا، وده غريب نوعا ما من بعد ما بطلنا ناخد طلاب ذكور. فعلشان كده بتعرف تشين ان هو محتاج يتنكر علشان يروح يشتري الحاجات دي، لانه لو ما عملش كده هيلاقي مشاكل كتير وتنمر بيحصل عليه. بس تشين ما بيفهمش يتنكر ازاي، وبيسالها لو كان هيعمل نفسه بنت مثلا. وبننتقل احنا بعد كده في اليوم الثاني لمدينه اتيانج، تحديدا للمحل بتاع تشونج شين. بيكون تشين وليلي انتقلوا للمكان ده علشان يبحثوا عن اعشاب الوصفه الطبيه ليون. بس اول ما تشين وليلي بيدخلوا كلهم بينصدموا من الجمال اللي هم شايفينه. ولما هتسمع الكلام ده مني هتعتقد ان هم مثلا بيحاولوا يعكسوا ليلي، بس اقول لك لا، دول بيحاولوا يعكسوا تشين. وده خلى تشين مستغرب جدا لان يون ادته اكسير تغيير الشكل اللي كان المفعول بتاعه كبير جدا. بتقوم ليلي قايله لتشين ان شكل كده كل الولاد بيحبوه لانهم بيعتقدوا ان هو بنت. المهم بعد كده بيتجه تشين وليلي ناحيه الموظف اللي في المكان، وبيعرفوه ان هم عايزين غرفتين لشخصين. فبينصدم الموظف وبيسالهم لو كانوا الامارات دوم هيباتوا في الفندق المتواضع بتاعه. وفي اثناء ما كانت ليلي عماله بتضحك على تشين لان الكل شايفه بنت جميله، كانت تشين مش متفائل وحاسس ان ممكن مشكله تحصل في اي وقت بسبب شكله ده.